اذا راكي حاصله واش ديري العشاء، زوج ربطات سلق وانتي درتي واحد ال plat معمر بالبنه، تم توجدوه. La preuve، وجد لي في اقل من ساعه. درت المونتاج وراني نحطه لكم دركا. خديت زوج ربطات سلق، نقيتهم، غسلتهم وقطعتهم، وفي قديره راح نطيبهم غير بشوية ملح، لا زيت لا ما، على نار هاديه. ودركا في طويجن حطيت الزيت والمارغرين، سكرفشت بصله كبيرة وفصوص تاع الثوم. راح ناخذ غير نصف الكمية والباقي نخليه لمن بعد. مغرفه تاع le concentré tomate والتوابل نخليهم لكم مكتوبين. نقلي مليح مليح باش نمرق بكويس تاع الماء. السلق صفيته وعصرته من الماء تاعو، زدت له le blanc de poulet haché وتاني المعدنوس، توابل، ملح، فلفل كحل والقزبر وحبه ولاد الدجاج. عجنتهم مليح ولميت ونشفت ب la chapelure. درك كورتهم ورمتهم في الفرينة وحمرتهم في المقله في شوية تاع المارغرين، ومباشرة حطيتهم في هذيك la sauce اللي كانت طابت وخليتهم يتكتكوا مده 10 دقائق. تقدروا تحبسوا هنا و le plat تاعكم يكون واجد. انا اليوم زدت لها بطاطا مقليه، المعدنوس، وسكرفشت لها القوطه. يا ويلي على البنه، بزاف بزاف بنين. سموه طاجين، دولمه، شطيطحه، تشكتشوكه، انا نقول لكم حاجة بزاف بنينه، لازم تجربوه باش تفهموا. À d'autres recettes، سلام.